احكي لي على الجزائر 2020، وين راح تكون un événement extraordinaire اللي هو طوكيو ان شاء الله، وين راح تكون فيه، وين املنا كبير فيك، وبلا sans pression ان شاء الله نشوفوك كما درتها كل ما شاركت في مسابقة كبيرة في العلالي. شوف، انا كيما قلت لك قبيلة ونزيد نعاود، الشعب الجزائري ما نوعدو حتى بحاجه، نوعدو اني نخدم، نصبر ونثابر، وان شاء الله نمثلوا احسن تمثيل بالحاجة اللي راهو اللي يحب يشوفها هو، كيما اللي يحب يشوفها في بلاده، فهمني ولا لا؟ فهمتك. فينا احنا كرياضيين ولا في مسؤولين ولا في جميع المجالات. المجالات. هذه الحاجة اللي نقدر، وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الجزائر ديما امنه ومستقره ومنوره. وكما نقولوا احنا، الى احنا موالين دار ما نحبوش الخير لبلادنا. صعيبة البراني يحب لنا الخير. يعطيك الصحه.